السلام عليكم. في هذا الفيديو إن شاء الله سنتعلم مع بعض طريقة علاج مرض شجرة اللوز. مثل هذه الشجرة تبدأ اصفرار الأوراق وتيبس وحتى الثمار تصبح صغيرة ولا تكبر. بالنسبة لهذا المرض هو موجود بكثرة في أشجار اللوزيات، شجرة اللوز والدراق والمشمش والبرقوق، وموجود أيضا في أشجار التفاح وأشجار العنب. وهذا المرض هو مرض فطري يصيب الجذور من الأسفل. إن لم تقم بمداواته وعلاجه في أسرع وقت فالشجرة ستموت. حتى الأشجار الصغيرة وكبيرة، هذه الشجرة عمرها حوالي 3 سنوات، لديها إثمار جيد، بدأت بالنمو في فترة النشاط في شهر 2 وشهر 3، إلا أنها توقفت عن النمو نهائيا الآن في شهر 4 وشهر 5، وبدأت الأوراق بالاصفرار والتيبس. هذه الشجرة إن تركتها على هذا الحال فبعد حوالي شهر ستجدها متيبسة وتموت بشكل نهائي. لذلك سنقوم بعلاج الشجرة. بالنسبة لطريقة العلاج، نقوم بحفر حوض دائري حول الشجرة حتى نصل إلى الجذور، لأن هذا المرض هو يصيب الجذور من الأسفل، وهو على شكل حويصلات تكون ملتصقة بالجذور. هذا المرض يسمى بمرض النيماتودا. هذا هو المرض كما تشاهدون، ملتصق بالجذور بالأسفل. هذا المرض ليس هناك أي سبب أو خطأ فلاحي قام به الفلاح حتى أصيبت هذه الشجرة بهذا المرض، إنه مرض فطري ينتشر في أشجار اللوزيات. أنا أقوم بالانتظام في الري، وأقوم بتسميد الأشجار، والتربة معي تربة حمراء، ليست بالتربة المتماسكة التي تتعفن الجذور وتبقى رطوبة لمدة طويلة. لذلك إن شاء الله سأقوم بمداواة الشجرة بمبيد فطري أو مبيد حشري. استعمل مبيد فطري للحشرات، ليس بالضرورة أن يكون نفس المبيد الذي استعمله في هذا الفيديو. يمكنك شراء أي مبيد، تذهب إلى المحلات الزراعية وتشتري مبيد فطري للجذور من الأسفل أو مرض النيماتودا. يجب أن يكون تركيز المبيد عالي. على سبيل المثال المبيد، قارورة المبيد تخلط في 100 لتر أو 50 لتر، تقوم بخلطه في 40 لتر أو 30 لتر. يكون التركيز عالي يكون المبيد قوي جدا، حتى نتمكن من القضاء على هذا المرض الفطري بشكل نهائي، وتمتص الجذور كمية كبيرة من هذا المحلول الفطري. وإن شاء الله الشجرة تتعافى بشكل جيد. بعد أن نقوم بري الشجرة أو سقايتها بهذا المبيد الفطري، الآن سنقوم بإرجاع التربة حول الساق أو حول الجذور، لا نتركها بهذا الشكل. سنقوم بإعادة إرجاع التربة، لكن سنقوم بإرجاع تربة جديدة، تربة معرضة لأشعة الشمس ومعقمة، خوفا أن تكون التربة التي قمنا بإزالتها تكون بها بقايا أمراض فطرية. لذلك سنقوم بإرجاع تربة جديدة من الأسفل. نقوم بإعطاء طبقة من التربة الجديدة من الأسفل، وبعد ذلك نقوم بإرجاع التربة الأخرى حتى نضمن عدم تكاثر هذه الفطريات وهذا المرض مرة أخرى. بعد أن نقوم بإرجاع التربة وإعادة ضغط التربة بشكل جيد حتى نخرج الهواء من الجذور، الآن سنقوم برش بقية المبيد أو بعض المبيد الآخر، رش ورقي على الأوراق. نفس المبيد نقوم أيضا برشه على الأوراق حتى نضمن علاج الشجرة بالكامل من الأسفل ومن الأعلى. بهذه الطريقة إن شاء الله ستنجح معك علاج الشجرة، وتبدأ الشجرة بالنمو في أسرع وقت، حوالي أسبوع 15 يوم سنبدأ بإنتاج نموات جديدة. لذلك لا تحاول أو تتجاهل هذه الأمراض في الأشجار لديك، لأن الشجرة تقوم بالاعتناء بها على طوال السنة، من ري وتسميد وحرث الأرض وعلاج بعض الأمراض مثل المن. وتجد الشجرة بهذا الشكل وتغفل عنها فإنها ستموت بعد أن تعتني بشجرة لمدة سنوات. يأتي هذا المرض الفطري ويقتل الشجرة بين ضحية عشية وضحاها. لذلك حاول أن دائما أن تقوم بملاحظة الأوراق والأشجار، وملاحظة الشجرة واستقان الأشجار من تسمغ أو أمراض فطرية وهي أمراض حشرية.
وحاول بين كل مرة ومرة مداواة شجرة دواء وقائي لتكون الأضرار خفيفة عندما تمرض بأي مرض فطري. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين الأوفياء، وإلى اللقاء في فيديوهات قادمة إن شاء الله.